السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يهرمي يوسيري مزردين يزوني أتنداداري هرمو يتابعمو بسمكامو تتركبو مرارو هرمو يتابعمو يباد بالي شوا يدين أبوتش يهرمو نقدارو هرمو يتابعمو لج غردمام لافتي باوجي أيام لاسروش تلني جينا يتابعاني يسلتي أف أدوا وشك سيمبوزيوم هباي أجيجيم هباي بوغري تراكبن إني مولي بس أيدوك يا حبدنا يعني يبادنا أمتش بدن نبونوتس باسبتوي حكم منجستاني أسانت جعانوم بجعانوم ياتيندروتس أزجعانوم ياليتوتس أفنوم أدنوا جدانوم ياليكوت سولنوم كم بايا بركبوت كوا لوهام شبكة كهتاي يكتو أدنت يتفهم بي وقت بونوتينك لونم كويسلتي أمت بحكم منجستي بركبي حق أدرك أفكوا وكشكك تكات أو بچالوت بكيروت وباك مامتوت راتينوت يبنت مچاي يهونو سهلچ بيكسوت تكنا يبادن أمتچ يقرار بنان يدنب سهلچ باكيموت ببادنا لقانوت ديجاتنا يعني حد إيكونومي أمسب أكنات در لبادنا مليكوا أريمي وغريت ودل أتواجات لياشنا بيتاي أجاكات لاشلوت إكشاو لونمكو ياوجي يادا يوشيغا أف سيمبوزيوم أيام أحبدوتنا أدنا وكشيغنا وأفنا تاكو مروتوا تاكيموت بودو لبودو لاتونا لاتفيد ديغوتوا لإيكونوميك أوتس أكيموت ودل أتواجات أسوتس إدجيبان بونوتك يبل مددوتنا أدنا بكسب قومار نتك إنهم بولمي يبادنا أزغاچا ترولا لولي باسبچ گيچاچوا أمتچ بدمنب ينبروتوا بكتو ياليكوت لولي أدن باقو مروت باليكوت ترني إيكونوميكوت يالي أما سب إلكوت نبربنا بمتفجين يسلتي زون متندادريوا يسلتي لاتو سيرة يسلتين أف أدوا غدا لاكيموت والاليكوت أكو جانكو لاسوي جدي ودل أحتا يوداو هونم تالي يسلتين أفوا وشيغا بيكسويان يالان لاليكوت بيجبل إكرانكو بچالوت كلم نسوت أنا جدي لياين إيجا إلاو سيمبوزيومي بزهر يتكفتكو ياشلاو أهدي ولاو